اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم كيف أن البرمجة تتحسس بمضمون الخلية. لدينا خلية تحتوي على أرقام. عندما هذه الأرقام تساوي 12 رقم تتلون بلون أحمر ويسجل هنا نص معين، وعندما تكون أقل تتلون بلون آخر وتسجل نص. عندما تتوافق لا تتلون أبدا، فإذا إنها الأصح. وبهذه الحالة نحن سوف نجرب البرنامج ونزيل هذه الأمر. نلاحظ أن البرمجة عندما نضغط F5 في هذه الأسطر عادت وسجلت لنا أن هذه الأسطر هي غير متوافقة، فقط هذا متوافق وهذا صفر. ما تم تسجيله هنا المتغير يأخذ عدد الأسطر التي تحتوي على بيانات، ثم هنا الشرط الذي هو A إنه شرط. لنتابع مع بعض الشرح، للأسف على الانقطاع. فإذا لدينا المتغير الذي يعد عدد الأسطر الموجودة، وهنا A هو الشرط أنه يكون رقم 12. تبدأ الحلقة بالتحسس أنني أبدأ من السطر الثاني من رقم 2 إلى رقم 12، ويقول بهذه الحالة هذه الأسطر ليس إلى رقم 12، إلى رقم من العمود الثاني رقم عدد الأسطر. فإذا نأخذ الخلية الأولى ونقول التي هي B2 هل هي أكبر عدد المحارف فيها، هل هي أكبر من A أي 12؟ إذا كانت توافق فإذا نذهب إلى الخلية الأولى والخلية الثانية نحددها ونعطيها رقم 3 كألوان فتكون لون أحمر، ونذهب إلى الخلية بالعمود الثالث المتجاورة لها ونسجل هذا النص. والشكل مشابه إذا لم تكن نتحسس بالإف التي تقول أن عدد محارف أقل من الA. إذا كانت أقل أيضا نحدد الخلية الأولى العمود الأول والعمود الثاني ونعطيها رقم الأخضر، ونذهب إلى العمود الثالث في نفس السطر ونكتب هذا النص. أما غير ذلك فإذا إنها متوافقة مع الكل. نذهب إلى السطر الأول والسطر الثاني ونعطيه رقم 2 أي تلوين اللون الأبيض، وبذلك لا نكتب أي شيء في العمود الثالث. انتهت البرمجة لليوم. أرجو أن تستفيدوا من هذه المعلومات. إنها عبارة عن تحسس لعدد المحارف المسجلة في خلية معينة. نلتقي غدا إن شاء الله.